أحسن منك لم تر قط عيني وأجمل منك لم تلد النساء. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. إخوتي المشاهدين، مشاهدي قناة مدني الفضائية، أحييكم بتحية الإسلام، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لقاؤنا يتجدد بعون الله تعالى في سلسلتنا، سلسلة تزكية النفس، وحديثنا ولقاؤنا التاسع اليوم نتحدث بعون الله وتوفيقه عن حب الله تعالى. عنوان حلقتنا لهذا اليوم هو حب الله تعالى. قال صلى الله عليه وسلم: من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها 10. صلوا على الحبيب صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعزائي المشاهدين، حب الله تعالى هذا الخلق من أعظم الأخلاق التي يمكن أن يتحقق بها عبد من عباد الله سبحانه وتعالى. يقول الإمام الغزالي رحمه الله تعالى في كتابه إحياء علوم الدين عن هذا الباب، قال رحمه الله: أما بعد، فإن المحبة لله هي الغاية القصوى من المقامات والذروة العليا من الدرجات، فما بعد إدراك المحبة مقام إلا وهو ثمرة من ثمارها، فما بعد إدراك المحبة مقام إلا وهو ثمرة من ثمراتها وتابع من توابعها، كالشوق والأنس والرضا وأخواتها، ولا قبل المحبة إلا وهو مقدمة من مقدماتها، كالتوبة والصبر والزهد وغيرها. يلفت الإمام الغزالي رحمه الله تعالى ورضي الله عنه انتباهنا إلى مقام المحبة، محبة الله سبحانه وتعالى، حيث جعله أعلى المقامات وأعلى الدرجات التي ممكن أن يصل بها الإنسان في القرب إلى الله سبحانه وتعالى. فحدث أن ما بعد مقام المحبة هو ثمرة من ثمراته. كل مقامات الرضا بالله سبحانه وتعالى والشوق والأنس وغير ذلك من المقامات تأتي تبعا وثمرة من ثمرات محبة الله سبحانه وتعالى. فكيف يرضى العبد عن ربه إذا لم يكن يحب الله سبحانه وتعالى؟ وما قبل مقام المحبة إنما هو مقدمة له، كمقام التوبة. فإن أراد العبد أن يصل إلى مقام المحبة مع الله سبحانه وتعالى لابد له أن يدخل من مقام التوبة، ثم يرتقي بعد مقام التوبة إلى مقام آخر وآخر، كالصبر الذي تحدثنا عنه والتوكل على الله. حين ذلك يرتقي بحاله إلى مقام الحب، مقام حب الله سبحانه وتعالى. قال سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: يحبهم ويحبونه. وقال سبحانه وتعالى في آية أخرى: والذين آمنوا أشد حبا لله، والذين آمنوا أشد حبا لله. يقول الإمام الغزالي رحمه الله تعالى: وهذا دليل على إثبات الحب لله سبحانه وتعالى وإثبات التفاوت فيه، أي إن الناس يتفاوتون في درجات الحب لله سبحانه وتعالى. وفي الحديث الصحيح جاء رجل إلى النبي عليه الصلاة والسلام يسأله:
سأله عن الساعة فقال ما أعددت لها؟ فقال صلى الله عليه وسلم ما أعددت لها. وقد أورد هذا الحديث في حلقات سابقة. فسأله النبي عليه الصلاة والسلام ما أعددت لها؟ فقال يا رسول الله ما أعددت لها من كثرة صلاة ولا صيام إلا أنني أحب الله ورسوله، إلا أني أحب الله ورسوله. فقال صلى الله عليه وسلم المرء مع من أحب وأنت مع من أحببت. يقول الراوي فما فرح المسلمون بعد الإسلام فرحهم بهذا، أي بهذا الحديث، أن المرء يحشر يوم القيامة مع من أحب. فلينظر كل منا إلى من يحب، من هو حبيبه ومن هو عشيقه الذي يعشقه. إنما أرقى وأعظم مقام للحب أن يكون حبك الذي هو داخل قلبك نابع لله سبحانه وتعالى فحسب. يقول الإمام الحسن البصري رحمه الله تعالى من عرف ربه أحبه، من عرف ربه أحبه، ومن أحب غير الله تعالى لا من حيث نسبته إلى الله تعالى فذلك لجهله وقصوره عن معرفته. جعل قاعدة رحمه الله تعالى ورضي الله عنه الحسن البصري لا يمكن أن يحب العبد ربه إلا إذا عرف الله سبحانه وتعالى. كيف يعرف الله تعالى؟ بأن يعرف صفاته ويعرف يتعرف على النعم التي هو غارق بها، نعم الله سبحانه وتعالى التي أنزلت عليه، وأن يتعرف على مدى قدرته وعظمته سبحانه جل في علاه. وقد جعل رسول الله صلى الله عليه وسلم حب الله سبحانه وتعالى شرطا من شروط الإيمان. جعل النبي عليه الصلاة والسلام حب الله تعالى شرط من شروط الإيمان. فقد أورد الإمام الغزالي في إحيائه عن أبي رزين العقيلي رضي الله عنه قال يا رسول الله ما الإيمان؟ قال صلى الله عليه وسلم أن يكون الله ورسوله أحب إليك مما سواهما. الإيمان أن يكون الله ورسوله أحب إليك مما سواهما. وفي حديث آخر أيضا مشهور لا يؤمن أحدكم حتى يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. وكان صلى الله عليه وسلم يدعو دعاء ورد عنه صلى الله عليه وسلم اللهم ارزقني حبك وحب من يحبك وحب ما يقربني إلى حبك واجعل حبك أحب إلي من الماء البارد. تأمل هذا المعنى، اللهم ارزقني حبك وحب من يحبك وحب ما يقربني إلى حبك واجعل حبك أحب إلي من الماء البارد، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. مقام الحب مقام عظيم. قال الإمام عبد الواحد بن زيد مررت برجل قائم في الثلج يصلي في الثلج فقلت أما تجد البرد؟ فقال ذلك الرجل من شغله حب الله لم يجد البرد. في هذا المكان الذي أنا أقف فيه إذا استشعرت معنى حب الله سبحانه وتعالى لا يضرني أي برد ولا حر ولا أي شيء من عوارض الدنيا. من شغله حب الله لم يجد البرد. ثم بعد ذلك إخوتي في الله سبب حب الله تعالى، هل هناك دافع يدفعنا لحب الله تعالى؟ صلوا على الحبيب، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. نعم إخوتي، يقول العلماء إن حب الله سبحانه وتعالى له أسباب. أول الأسباب أن الإنسان يحب نفسه وبقاءه
وكماله ودوام وجوده، ويكره ضد ذلك من الهلاك والعدم والنقصان. وهذا جبلة كل حي لا يتصور أن ينفك عنها. يعني كل إنسان يحب أن يطول عمره، يحب أن يكون في حالة تامة من الصحة والعافية والمال، وأن يطول وجوده في هذه الدنيا، ويكره نقيض هذه الصفات، وهذا متلازم مع كل كائن حي. ثم قال العلماء: وهذا يقتضي حب هذه الأشياء، يقتضي المحبة لله عز وجل. كيف؟ قال العلماء: فإن الإنسان إذا عرف ربه عرف قطعا أن وجوده ودوامه وكماله من الله سبحانه وتعالى. من هو الذي يأتيك بالسعادة؟ من الذي يرزقك السعادة، يرزقك الحياة والعافية، يرزقك المال والبنين؟ من؟ الله. فإذا كنت تحب هذه الأشياء فمن الطبيعي أن تحب من يعطيك ويرزقك هذه الأشياء، ألا وهو الله سبحانه وتعالى. ثم قال العلماء: فإن الإنسان إذا عرف ربه عرف قطعا أن وجوده ودوامه وكماله من الله، وأنه أي الله سبحانه وتعالى المخترع له، أي الخالق الموجد له، الموجد لذاته من بعد أن كان عدما محضا. أخي الكريم، من أنت قبل أن توجد؟ من الذي أظهرك إلى ساحة الوجود؟ من الذي أمدك بعد الوجود؟ من الذي رزقك بعد أن أمدك؟ إنه الله سبحانه وتعالى. فهذا أول الأسباب التي تدفع العبد إلى حب الله سبحانه وتعالى. اللهم ارزقنا حبك يا أرحم الراحمين. صلوا على الحبيب. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما السبب الثاني فقد قال العلماء أن الإنسان بالطبع يحب من أحسن إليه ولطفه وواسعه، وانتدب لنصرته وقمع أعداءه وأعانه على جميع أغراضه، فإنه محبوب عنده لا محالة. حينما يتعامل عبد مع عبد من عباد الله، عبد مع عبد، مخلوق مع مخلوق، فإذا أحسن أحدهما إلى الآخر وتلاطف معه بل وأعانه بل ونصره على أعدائه، فحين ذلك من الطبيعي أن يكون ردة فعل الثاني أن يحب الذي أحسن إليه. وإذا عرف هذا الإنسان حق المعرفة، قال العلماء: وإذا عرف الإنسان حق المعرفة علم أن المحسن إليه بحق هو الله سبحانه وتعالى فقط. كيف؟ أوليس العباد أيضا يخدمونني ويساعدونني؟ قال العلماء: من الذي سخرهم وهداهم إلى أن يخدموك ويساعدوك؟ إنه الله سبحانه وتعالى. قولوا لا إله إلا الله، لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. قال العلماء: علم أن المحسن إليه بحق هو الله سبحانه وتعالى فقط، وأنواع إحسانه لا يحيط بها حصر. نعلم أن نعم الله تعالى وإحسانه وتفضله علينا لا يحصر أبدا. قال سبحانه في كتابه العزيز: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. لا يمكن حصر نعم الله سبحانه وتعالى علينا سبحانه جل في علاه. اللهم أدم علينا نعمك وإحسانك وجودك يا أرحم الراحمين. ثم قال العلماء: هذا السبب الثاني. أما السبب الثالث والأخير أن المحسن في نفسه وإن لم يصل إليك إحسانه محبوب في الطباع، فإنه إذا بلغك عن ملك من الملوك أنه عالم عادل عابد رفيق بالناس متلطف بهم، وهو حتى يعني وإن كان في قطر بعيد أو بلد بعيد فإنك تحبه وتجد في نفسك ميلا كثيرا إليه. فهذا حب المحسن من حيث إنه محسن،
يعني حتى من حيث أنه لم يأتيك شيء من إحسانه فضلا عن أن يكون محسنا إليك، وهذا يقتضي حب الله سبحانه وتعالى. ما معنى هذا الكلام؟ كثيرا ما نرى ونسمع عن أشخاص تخلقوا بأخلاق النبي صلى الله عليه وسلم، أو أنهم أقل ما هنالك يسعون في عمل الخير، فبما أنك تسمع عنهم ذلك تجد في قلبك راحة لهم وحبا لهم. لماذا؟ لأنهم يفعلون الخير، فالنفس مجبولة على حب الناس الطيبين الخيرين بغض النظر عن أنهم أحسنوا إليك أو لا. فكيف بالذي يحسن وقد أتاك من إحسانه، يحسن إلى غيرك وقد أتاك من إحسانه، حين ذلك تزداد حبا له، ألا وهو الله سبحانه وتعالى أكرم الأكرمين وأجود الأجودين. رحم الله الشاعر الذي كان يقول: ما للعباد عليه حق واجب، كلا ولا سعي لديه ضائع، إن عذبوا فبعدله أو نعموا فبفضله، وهو الكريم الواسع سبحانه. ما لنا عليه سبحانه وتعالى واجب، وليس لنا على الله سبحانه وتعالى تفضيل بعبادتنا له. إن عذبنا فهذا بعدله لأننا مقصرون، ما أحصينا شيئا من نعمه، فكيف نطلب أن يدخلنا الجنة بتقصيرنا؟ لا، إنما نطلب منه أن يدخلنا الجنة برحمته سبحانه وتعالى. فإذا أدخلنا فبرحمته بنا سبحانه وتعالى، وهو الكريم سبحانه جل في علاه. يقول أحمد بن الفتح: رأيت بشر ابن الحارث في منامي، فقلت له: ما فعل معروف الكرخي؟ سأله في منامه عن الإمام معروف الكرخي رحمه الله تعالى، أحد الأئمة الكبار المعروفين بالزهد والورع رضي الله عنه وأرضاه، فكان يسأله عن حاله بعد أن توفي. قال: فحرك رأسه ثم قال: هيهات. الاثنان قد توفيا، بشر بن الحارث ومعروف الكرخي، لكن أحمد بن الفتح رأى بشر الحافي فكان يسأله في المنام عن معروف الكرخي، فحرك رأسه وقال: هيهات، حالت بيننا وبينه الحجب، مقامي غير مقام معروف الكرخي، هو أعلى مني، بيني وبينه حجب. إن معروفا لم يعبد الله شوقا إلى جنته ولا خوفا من ناره، وإنما عبده شوقا إليه. الله، فرفعه الله إلى الرفيق الأعلى ورفع الحجب بينه وبينه. لا إله إلا الله. أعلى مقامات العبودية أن يعبد العبد ربه حبا له، لا طمعا في جنته وهي مقصد من المقاصد، ولا خوفا من ناره وهي حقيقة لا مفر منها وواجب لا بد منه، لكن أن يرتقي من مقام الطمع بالجنة ومقام الخوف من النار إلى مقام الحب فهو أعظم المقامات. صلوا على الحبيب صلى الله عليه وسلم. وبعد، إخوتي وأعزائي المشاهدين، سبب محبة العارفين والصديقين. يقول الإمام الغزالي رحمه الله تعالى في كتابه إحياء علوم الدين، قال: جمال صفات الصديقين الذين تحبهم القلوب طبعا ترجع إلى ثلاثة أمور. لماذا نحب الأولياء والصالحين والعارفين بالله والصديقين؟ يعود ذلك إلى ثلاثة أمور. قال الإمام رحمه الله: أحدها علمهم بالله وملائكته وكتبه ورسله وشرائع أنبيائه.
قبل كل شيء أنهم يعلمون علم النبي صلى الله عليه وسلم، أي أنهم وراث النبي صلى الله عليه وسلم، الوراث المحمديون كما أطلق عليهم أهل الطريق، ورثوا علم النبي صلى الله عليه وسلم وتحققوا بالإيمان. ثم السبب الثاني قال رحمه الله: قدرتهم على إصلاح أنفسهم وإصلاح عباد الله بالإرشاد والسياسة لهم، إرشادهم وتسييسهم إلى الخير ودعوتهم إلى كل خير وما يرضي الله سبحانه وتعالى. أول شيء علمهم بالله سبحانه وتعالى وبسنة النبي عليه الصلاة والسلام. ثانيا قدرتهم على إصلاح أنفسهم وإصلاح الناس والدعوة لهم. ثالثا قال رحمه الله: تنزههم عن الرذائل والخبائث والشهوات الغالبة الصارفة عن سنن الخير الجاذبة إلى طريق الشر. وبمثل هذا يحب الأنبياء والعلماء والخلفاء والملوك الذين هم أهل العدل والكرم، فأنسبوا هذه الصفات إلى صفات الله سبحانه وتعالى، أي أنها تتشبه وهم يتشبهون بصفات الله سبحانه وتعالى. ما من إنسان تراه يتخلق بأخلاق النبي عليه الصلاة والسلام يحبه المؤمن والكافر حتى، لأن الإنسان بطبعه يحب الخير ويحب صفات الكمال في أخيه، هذا ما جبلت عليه النفوس. يقول أبو سليمان الداراني رحمه الله تعالى ورضي الله عنه: إن لله عبادا ليس يشغلهم عن الله خوف النار ولا رجاء الجنة، فكيف تشغلهم الدنيا عن الله؟ سبحان الله. إن لله عبادا ليس يشغلهم عن الله خوف النار ولا رجاء الجنة، فكيف تشغلهم الدنيا عن الله؟ الله الله. اللهم حققنا بهذه المقامات يا أرحم الراحمين، وطهر قلوبنا من دنس الدنيا يا كريم. اللهم أخرج حب الدنيا من قلوبنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وروي أيضا عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه علم رجلا دعاء، فكان من ضمن هذا الدعاء قال له صلى الله عليه وسلم: أسألك اللهم الرضا بعد القضاء، وبرد العيش بعد الموت، ولذة النظر إلى وجهك، وشوقا إلى لقائك، وشوقا إلى لقائك. وهذا هو مقصد الحديث، أن يرزقنا الله سبحانه وتعالى الشوق إلى لقاء الله جل في علاه سبحانه وتعالى. ثم بعد ذلك قال العلماء عن لذة المحبة. هل الحب له لذة؟ طبعا. قال العلماء: لذة حب الله سبحانه وتعالى أرقى. قال الإمام الغزالي رحمه الله تعالى: كذلك في القلب غريزة تسمى النور الإلهي، سمى الحب النور الإلهي، لقوله تعالى في محكم تنزيله: أفمن شرح الله صدره للإسلام، أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه. الله الله. ثم قال رحمه الله: وقد تسمى العقل. ثم قال: وقد تسمى البصيرة الباطنة. هذه البصيرة أدرك حقيقة علاقته بالله سبحانه وتعالى. ثم قال: وقد تسمى نور الإيمان واليقين. تختلف المسميات لا مشاحة في الاصطلاح، لكن المعنى المتحقق هو حب الله سبحانه وتعالى. قال أبو سليمان رحمه الله تعالى أيضا ورضي الله عنه: من كان اليوم مشغولا بنفسه فهو غدا مشغول بنفسه، أي في الآخرة. من كان اليوم مشغول بنفسه فهو غدا مشغول بنفسه، ومن كان اليوم مشغولا بربه فهو غدا مشغول بربه.
صلوا على الحبيب. اللهم صل على سيدنا محمد. من كان اليوم مشغولا بربه فهو غدا مشغول بربه. الله. أشار رحمه الله تعالى إلى أنه يوم القيامة لا يؤمن من أهوال يوم القيامة، لأن الله سبحانه وتعالى تعهد أن لا يجمع على عبده أمنين ولا خوفين، فإن خافه في الدنيا أمنه في الآخرة. نسأل الله تعالى أن يؤمننا يوم القيامة في الآخرة. وقال الإمام سفيان الثوري لرابعة العدوية، تلك الولية الصالحة، كان يسألها: ما حقيقة إيمانك؟ فقالت: ما عبدته خوفا من ناره ولا حبا لجنته فأكون كالأجير السوء، بل عبدته حبا له وشوقا إليه، حبا إلى الله وشوقا إليه. وقالت في معنى هذا أبياتا من الشعر جميلة جدا. قالت رحمها الله تعالى ورضي الله عنها: أحبك حبين حب الهوى، أحبك حبين حب الهوى وحبا لأنك أهل لذاك، فأما الذي هو حب الهوى فشغلي بذكرك عمن سواك، وأما الذي أنت أهل له فكشفك للحجب حتى أراك، فلا الحمد في ذا ولا ذاك لي ولكن لك الحمد في ذا وذاك. الله. قال الإمام الغزالي: ولعلها أرادت بحب الهوى حب الله تعالى إليها وإنعامه، حب الله لإحسانه إليها وإنعامه عليها بحظوظ العاجلة. الله. قالت هي: أحبك حبين حب الهوى وحبا لأنك أهل لذاك. أما الحب الأول فهو حب الله لإحسانه وإنعامه عليها وتفضله عليها سبحانه وتعالى. وأما الثاني قال رحمه الله: وبحبه لما هو أهل له، قال رحمه الله: الحب لجماله وجلاله سبحانه وتعالى الذي انكشف لها، وهو أعلى الجبين أي أعلى المقامات وأقواهما، ولذة مطالعة جمال الربوبية هي التي عبر عنها النبي صلى الله عليه وسلم حينما حكى عن ربه سبحانه وتعالى: أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. لذة حب الله سبحانه وتعالى والنظر إليه جل في علاه. قال تعالى: وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. اللهم ارزقنا حبا صادقا إليك يا أرحم الراحمين. اللهم يا أرحم الراحمين ارزقنا حبا صادقا إليك يا أكرم الأكرمين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل صالح يقربنا إلى حبك يا أكرم الأكرمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، كفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار والبصائر وضيائها وروح الأرواح وحياتها، وعلى آله وصحبه وسلم حق قدره العظيم، صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها عنا يا أكرم الأكرمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا. اللهم استر لنا عيوبنا وطهر لنا قلوبنا ونور لنا وجوهنا ويسر يوم القيامة حسابنا. اللهم لا تحرمنا لذة الشوق إليك، اللهم لا تحرمنا لذة القرب إليك، اللهم لا تحرمنا لذة النظر إلى وجهك الكريم يا أرحم الراحمين. اللهم لا تحرمنا شفاعة النبي الكريم صلى الله عليه وسلم.
اللهم ارزقنا في الدنيا زيارته ورؤيته، وفي الآخرة شفاعته، وفي الجنة صحبته، يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. أحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء.